السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن احوال ان شاء الله. اليوم البنات جبت لكم كفيته ريجيم اللي كيضروا المعدة ولا المصران وداكشي، ما كيبغي لا عطريه لا والو، كتجي خفيفة وزوينه الصراحة، ما فيهاش العطريه نهائيا وكتجي بنينه. تبعوا معايا البنات الفيديو حتى الاخر وتشوفوا الطريقة سهلة جدا. المهم انا خديت شوية الكفتة كانت عندي في ال congélateur، غادي نزيد عليها واحد نص بصله، وراني déjà البنات دايرة البصله كتشحر في المقله. درت معها شوية الزيت وشوية الملح شوية الزيت العود. صافي هنا زدت هذيك نص بصله قطعتها مزيان وزدتها على البصيله على الكفتة، شوية الربيع قزبر ومعدنوس غادي نقطعو حتى هو ونزيدو عليها. شوية الملحة، كتجي خفيفة البنات. صافي ما نديرش فيها العطريه، غندير غير الكمون وقزبر حبوب. ها هو القزبر حبوب كندير شوية، ندير كمون كنزيد شوية القزبر حبوب. صافي ونخلطوها مزيان تتجانس. صافي ندير كويرات ونحطها في الجنب. نوريكم البصله دابا اللي كتشحر في المقيله، راه درتها ونقصت عليها البوطه باش ديك البصيله كتطلق الماء. ها هي البنات الشيره بدات كتدبل، بدات كطيح. نخليها تزيد شوية طيح. هنا راه درت بصله ونص كبيرة، انا ما كنديرهاش مع مطيشه، كتعجبني مع البصله. عندك كفته وصوصيط داكشي كيعجبوني مع البصله، كتجي زوينة مع البصله، مذاق زوين. كنشحرها مزيان. حتى هنايا البنات كنزيد شوية ديال الكمون وشوية ديال القزبر حبوب. صافي ما كنديروش العطريه نهائيا. صافي كنخليها شوية تبان طيح لينا مزيان. صافي وندوزو دابا نكورو الكفتة، نغطيها وندوز. بديت كنكور هنايا الكفيته ديالنا، كنكور ونحط في الطبيصيل حتى كنكمل. واخا ديك البصيله تبدا طيح لينا نجمعوها مع الكفتة كركوبه ونحطوها، نجمعوها بيدينا مزيان وكتجمع. انا بديت كنستف هنا فوق البصيله، نسيت البصله راه شوية بدات كطاحت شوية، كتلاحظوا ما فيها لا خرقوم لا تحميره لا حتى ملون. نستف هنا في المقله، المقله راه déjà فوق البوطه وناقصه دايرة عافية مهيله. صافي نقصوا البوطه ونسدو عليها ونخليوها هي. من بعد ما نقصت عليها البوطه وخليتها كتطلق الماء البنات. شوفوا الماء اللي طلقات البصله والكفته، شحال ما نقصتوا البوطه شحال ما كتطلق الماء. صافي نحركوها ونعاودو عاوتاني نغطيو عليها ونخليوها تزيد طيب لينا. شوفوا البنات انا راه طابت، راه غادي نبدا نشحرها دابا. نبدا نحركها حتى توقف لينا وتجانس والبصله تعسل، عاد نطفيو عليها البوطه. هنا راه البنات جهدت عليها شوية. صافي نبقاو نشحرو فيها حتى كتوقف، كتبان لينا البصله راه تعسلات والكفته طابت مزيان والزويته وقفات. صافي وكنطفيو عليها البوطه. وبالصحه والراحة البنات، كنتمنى من الله يعجبكم الفيديو. ما تنساوش ليا اللايك والاشتراك للقناة، شي تعليق زوين. الله نتوما يعاونكم ويسهل عليكم ويكون معاكم.